ولا جاك الصياد من بعيد. صح. يا الحجله. صح حسن، واش قلت لنا؟ كي قلت الحجله واش؟ لا. لا، ما قلتش حجله حسن، ما قلتيش لا. فيك رشيد، واش قلت انت؟ انا كنت رايح شوية ليها بصح هربت لي. هربت لك، ما ربطتهاش مليح مالا. انا اللي تاكل عليها صغيرة شوية معايا زعما لا. اه صح، يا الحجله جابتها تاع تاعنا. 1-0 دحمان الحراشي. Oui. رحمه الله. الله يرحمه. هكذا، هيا نشوفوا رقم 2 اي. راحت لي انا تاني يا سمير. هيا حسن. وقالها نقولوا هدف. لا لا لا، قالها. قالها ايه. وش يا رشيد؟ وهبي عشقي الاول. لا لا، ماشي عشقي لا، الاول. لا، لا. وهبي بصح واحد اخرى. وهبي. وهبي صح. وهبي. شي بصح صفت. ال titre ما نكذب لكش، ال titre هذاك عشقي الاول. علاش تلوموني؟ علاش تلوموني؟ علاش تلوموني، oui. رشيد جيبها لنا يا حمد. نعطوا له نص. جيبها لنا رشيد. برك احتراما لوهبي ما لكش نغنيها، انا عندي pièce معايا. هيا مازال معليش، جاب نص نعطوا له نقطة. نص، نعطوا له نص نص. نقطة يا صاحبي او مقابل نص. جيمي، هادو انت كاع ما تعرفهمش؟ Non. والو. اه bah c'est pas son truc. C'est pas son truc. C'est pas son truc. هاي عطينا رقم 3 هاي. واعطيه الريجي والراي. انا بينوبة، انا بينوبة. يدير. ايه انا قلتها صاي. بابا ينوبا. جابها جيمي هو الاول. سمعتو؟ كانت في قلبه. ها. وهدرتها قبل ومن لا لا، هدرتها هنا قبل. سارة. لا خلاص حسن. نبقى وانا وياك قاعدين. نورا، عم يقولوا لي نورا هي الاولى هاي. انا الاولى اللي قلتها بابا ينوبة. ونص، هاي عطوا تصفيقه لنورا هاي. زيدونا الرابعة ولا الثالثة؟ الرابعة. الرابعة، الرابعة. يلا. حسن البشرية يا ريما العزيز جزائر جوهرة يا ريما العزيز جزائر جوهرة جزائر جوهرة تاع حسن البشرية. يعطيك الصحة. Yes. يا حسن غير. والله ما نقدر بابا ضحناني انا، شوف لي جاك برال وشوف لي. قولوا وحده جاك برال حسن هاي. ديروا لنا وحده جاك برال حسن. أنا معاك، أنا مازالني. صحيت يا C'est pas beau ça. Moi, je t'offrirai une perle de pluie venue d'un pays. نكمل هيا خلينا. حسن، جاك برال n'était pas un chanteur. C'est un poète. C'est un philosophe. Poète d'une grande من oui. Hors pair. Hors pair. Hors pair, hors Hors pair, ça c'est la. هاي سبار l'orchestre اللي عطانا وحده جبدها بقاع البير يا حبيبي. والله. هاي زيدوا لنا 3 الخمسة. خمسة خمسة. خمسة. عاشق منحوت، لا لا، عاشق منحوت، عاشق منحوت. أنا قلتها. حتى حسن. واش قلت لك عندنا برك بصح. لا لا، عاشق عاشق منحوت. ممحون. نار الهبة. نار الهبة. نار الهبة، إيه. Oui. لا لا، عاشق لا، لا. ممنوع. لا، ممحون ممحون. داروا الهبه. لا، oui. oui. عنابيه هذه. النبيه وقسمتنيه شوية ثاني. شوية شويه. شوية. انا نورا هي اللي وحدها، هي 5-0. والله العظيم اني غير انا هما تقول لا، راهم عايشين في une autre planète. انا قلتها، انا قلت لك. سمعناها. تهضر وقت. سمعناها هي. ما عنديش، راه معايا راجلك، فوتيني شويه. لا لا، رشيد ما سمعناكش كاع، قلت. والله الا زعما pour une fois عرفت حاجه، جيت كاع بالضبط. عجبتك تاع جاك برال تاع رشيد؟ اه تاع bien sûr، oui. ها. La grande école. زعما grande école، oui. C'était un philosophe. oui. oui. Grande école، oui. احنا مازلنا سهرانين وما بقناش كثير من الوقت في هذه السهرة هذه باش نروحوا نسحروا، ها رشيد؟ oui. ما نعرف، كلمة اخيرة سي حسن. با السهرات كيما هادو ما يتنساوش، c'est extraordinaire، وراكم درتوهم في الشهر تاع رمضان، وسهرات كيما هكا تخلي الناس ترتاح، و c'est une soirée très variée، متنوعة بزاف، surtout مع les jeunes اسمو هاد ال jeune هذا، انتم تاني يعطيكم صحه. الله يسلمك. Super simple، super plateau، وحبيبنا من وهران. ربي يخليك، ربي يخليك. الله يعيشك. والله c'est un honneur pour moi، راني مريح معاك. ربي يخليك. والله العظيم. Honneur pour moi. Hassan, c'est un grand plaisir de vous recevoir chez nous. C'est gentil، c'est gentil، c'est gentil. Surtout avec Madame نورا، وقلت بأنه أول مرة تلاقوا في بلاطو oui. واحد، وهذا شرف كبير للبلاد. وانت كما قال رشيد منذ انت قامه معطاءه وما زال تزيد تمد يعني. باذن الله، لا كان عطانا ربي الصحة و un bon scénario، un bon produit aussi. ان شاء الله. ان شاء الله، merci beaucoup. نورا، كلمة اخيرة قبل ما نروحوا نسحروا. والله عزت عليا ان تكملوا الحصة هذه، انا عجبتني، on dirait قاعدة في الدار وقاعدة avec ma famille وسهره في رمضان، الله. انت الله. راكي معنا نورا، ما راكي معنا في الطاقم يعني. Non، même. نتلاقاو القعدة بك يعني. حلوة تحفونا. الله يعزك. الله يبارك مع جمهور ما شاء الله عليه، جنود الخفاء تاني الله يبارك عليهم، يعطيكم الصحه، ان شاء الله نجوزوا ايامات باهيه في رمضان شاء الله. وليالي حلوة كيما هك. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. هيا جيمي، كلمة.